بقول لك يا ماما، انا كنت عاوز لبس العيد. لبس ايه يا ابو لبس؟ شوف اي حاجه من عندك والبسها. انا ما عنديش يا ماما لبس، انا كل زمايلي جابوا. اللي نازل بال 4000 جنيه ونازل بال 2000 جنيه يجيب طقم. انا مش معايا فلوس. انا عايز منك فلوس بصراحه اجيب لبس. نعم بروح امك. 3000 جنيه و4000 جنيه ليه؟ ما يكونش ابوك الوزير؟ لا طبعا ما فيش منه. اقول لك انا جايبه لك طقم. امسك البس ده حلو. ايه ده يا ماما ده؟ ايه ده يا ماما ده؟ دي جلابيه يا ماما. ايه وريحتها معفنه. دي جلابيه مين؟ جلابيه بابا دي ولا ايه؟ انت بترمي جلابيه جدك كده في الارض؟ الله يرحمك يا حديده. تعالى شوف ابنك بيعمل ايه. ما فيش لبس. هو ما فيش احلى من اللبس القديم. عاجبك مش عاجبك براحتك. ويا بقى يا وحلاوته وجماله لما يبقى فيه قطعه كده ولا قطعه كده يبقى